Game over. Game over. Game over. Game over. Game over. كده عمرك ما هتتطور ابدا. عايز تاخد اجازه؟ خد اجازه. انت محتاج اجازه، بس عايز تاخد اجازه عشان والله السوق والله ما فيهوش فرصه كويسه، ما تعرفش. تمام، السوق بيورينا حاجات ان الفرصه بتجيب في اي وقت. تمام، تخيل نفسك كده جيت بعد المواضيع ما استقرت ولقيت الناس سعيده والسوق ابتدى يتحرك تاني وكل هذه الامور، تخيل ان انت رجعت ولقيت
عليكم. انا دايما محمد عليك هنا هيبقى يعني فاهم هو بيقول ايه، مش هيجي يرد وخلاص. بص اتمنى ان الردود اللي حصلت اخر حاجه انا مش بقى يعني مش بقول ده محمد عواد فتعالى اقلب الاسئله بتاعته، لا عادي. Thank you.